السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حصل الأسبوع اللي فات شيء اتكلمت عنه مواقع كتير سواء محلية أو عالمية، وهو موضوع بابجي والسجود للأصنام داخل اللعبة عشان تاخد أسلحة. والحقيقة أنا ليا تعليق على الموضوع ده وسؤال المفروض أي إنسان سوي يسأله لنفسه. تابعوا الحلقة. لو مهتم بمحتوى القناة اعمل اشتراك وفعل الجرس واكتب تعليق لو عندك، ولو عايز تدعمنا رابط الباتريون اسفل الفيديو لو حابب. تعالوا بقى نرجع لموضوع حلقتنا النهاردة، وهو عن لعبة بابجي. طبعا اكيد الناس كلها او اغلبها على الاقل عارف اللعبة دي، وعارفين قد ايه عملت شو لما اعلنوا عنها بسبب كلام الشباب والبنات فيها وكده، وانهم تقريبا بيكونوا قاعدين مع بعض وهم بيلعبوا. هي اتمنعت من بعض الدول بسبب انها لعبة عنيفة، ومن اشهر البلاد اللي حضرتها بحسب خبر نشر في BBC الصين ونيبال والهند وبعض الدول العربية زي العراق والأردن، لدرجة ان كان في مظاهرات في الهند ضد اللعبة دي. لكن بعيدا عن كل ده، اللعبة عملت تحديث في الفترة اللي فاتت سيء جدا ومسيء جدا لكل شخص عنده عقيدة سوية، وهو عبارة عن انك انت تبقى ماشي تلاقي صنم من اصنام الهند اللي هي. لكن يعني ليه تتحط حاجة زي كده؟ كان ممكن السلاح يخرج بمليون طريقة تانية، لكن كون انهم يختاروا الطريقة دي بالذات اعتقد ان الامر مش صدفة ابدا، ولازم نسأل هم ليه أصلا حطوها بالطريقة دي وإيه الهدف. وبسبب موضوع السجود للأصنام في اللعبة أصدر مركز الأزهر فتوى للتحذير من اللعبة، واتكلم البيان على إن هو قبل كده حذر من بعض الألعاب بسبب تأثيرها العنيف على الشباب وحوادث كراهية وقتل وانتحار زي اللي احنا سمعناه في الفترة الأخيرة بسبب تأثير بعض الألعاب اللي زي بابجي. وبعدين البيان قال تجاوزوا إلى التأثير بشكل مباشر على عقيدة أبنائنا ليزداد خطر هذه اللعبة في الآونة الأخيرة بعد إصدار تحديث لها يحتوي على سجود اللاعب وركوعه لصنم فيها بهدف الحصول على امتيازات داخل اللعبة. ولا شك هو أمر شديد الخطر عظيم الأثر في نفوس شبابنا الذين يمثلون غالبية جمهور هذه اللعبة. فلجوء طفل أو شاب إلى غير الله سبحانه وتعالى لسؤال منفعة أو دفع مضرة ولو في واقع إلكتروني افتراضي ترفيهي أمر يشوش عقيدته في الله خالقه سبحانه، ويهون في نفسه عبادة غيره ولو كان حجرا لا يضر ولا ينفع. لذا يكرر المركز تأكيده حرمة كافة الألعاب الإلكترونية التي تدعو للعنف أو تحتوي على أفكار خاطئة يقصد من خلالها تشويه العقيدة أو الشريعة وازدراء الدين، وتدعو للركوع والسجود لغير الله سبحانه أو امتهان المقدسات أو عنف أو كراهية أو إرهاب أو إيذاء النفس أو الغير. وطبعا رفض الألعاب اللي فيها حاجات زي كده أمر مفروغ منه، لأن في بعض الألعاب فيها حاجات محرمة فعلا كتير، وطبعا دور الأهالي يتابعوا الأمور دي كويس ويخلوا بالهم من أولادهم، لأن أنت ما تعرفش هو بيشوف إيه. ومش عايز أطول أوي في الموضوع ده لأنه مفروغ منه، لأن أي إنسان مسلم طبيعي مش هيقول إن السجود ده مجرد لعبة. واللي يقول كده يسأل نفسه سؤال: لو هم عملوا لعبة عشان تاخد سلاح مثلا لازم تسب الله سبحانه وتعالى أو تسب الإسلام، يا ترى هتقول عادي وهي مجرد لعبة ولا هيكون موقفك إيه؟ لو موقفك إن هو لا ما ينفعش، فأحب أقول لك إن وجود السجود لصنم هو سب لله تعالى. هي طبعا بابجي نزلت اعتذار عن عبادة الأصنام اللي حطيتها في اللعبة، وأعتقد إنها حذفت التحديث الأخير ده رغم إنه ملوش أي معنى، إلا إن هي محاولات كتيرة لإدخال عقائد وثنية بين شباب المسلمين، ومش لاقي أي مبرر لوضع عبادة الأصنام في لعبة زي ما قلت قبل كده. اللافت للنظر بقى في الأخبار دي، وده اللي أنا أصلا هركز عليه في الفيديو اللي أنا عامله ده، هو إن الأخبار غريبة جدا بتنزل. يعني مثلا مجلة ذا ويك الأمريكية عنوان: بابجي انتهكت المعتقدات الإسلامية الغابة الغامضة في صف عبادة الوثن. ما أزعج الناس على ما يبدو هو وجود الطواطم في الغابة الغامضة. وكمان الموقع الهندي الرياضي سبورتس كيدا فبيقول ان بابجي ازال التحديث اثار غضب اللاعبين المسلمين، وقال ان التحديث اللي استمر 5 ايام فقط اثار غضب مشاعر العديد من اللاعبين المسلمين في جميع انحاء العالم وادى لمقاطعه اللعب من قبل بعض اللاعبين. ايضا موقع BBC فبيقول: بابجي موبايل تعتذر للعالم الاسلامي عن وجود اصنام في لعبتها الاخيره. وقالت في متن الخبر: اعتذرت شركه بابجي موبايل عن اضطرار لاعبين مسلمين الى الانحناء لاصنام في تحديث اخير للعبه بحركات تشبه التضرع للحصول على مقتنيات مهمة في اللعبة. أيضا موقع الحرة الأمريكية فبيقول تحت عنوان: لعبة بابجي تزيل الأصنام وتعتذر رسميا. وقال في متن الخبر: ورغم أن اللعبة تروج للعنف أصلا، أثارت الخاصية الجديدة التي تم الحديث عنها خلال الأيام القليلة الماضية جدلا واسعا في الدول العربية والإسلامية
على اعتبار أنها تروج لعبادة الأصنام المحرمة في الدين الإسلامي. اللي لفت نظري بقى في الأخبار دي إن المسلمين بس على وجه الأرض هم اللي اعترضوا على اللعبة اللي عملتها بابجي، وبابجي نفسها ما اعتذرتش إلا للمسلمين. المسلمين فقط هم اللي اتكلموا عن الأمر المسيء ده واعتبروه مسيء للإسلام، وهو كده فعلا. بس هل مش مسيء لباقي الأديان؟ يعني هل مثلا مش مسيء لليهود اللي بيزعموا ان هم موحدين ومش بيشكل خطر على أطفالهم وعلى عقيدة أطفالهم؟ طب فين المسيحي؟ اي نعم المسيحي بيسجد لتماثيل وايقونات، واحنا اتكلمنا عن الموضوع ده في حلقه عباده مريم الحلقه اللي فاتت على طول، وهتلاقوها على القناه، لكن مش بيسجد لصنم اللي في اللعبه، يعني لصنم مختلف على الاقل. لا يوجد الا المسلمين على وجه الارض هم اللي رفضوا اللي بيحصل ده في اللعبه، وهي متاحه للكبار والصغار والاطفال. وده يخليني اتكلم عن نقطتين اتنين. اولا، ده مصداقا لقول الله تعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. الله سبحانه وتعالى قال على أمة الإسلام إنها خير أمة. ليه يا رب خير أمة؟ تأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر وتؤمنون بالله. يعني احنا مؤمنين بالله، بنسجد لله. والله ناس عملت لعبة فيها سجود لأصنام، بنعترض ونأمر الناس بالمعروف اللي هو البعد عنها. وده أيضا مصداقا لقول النبي صلى الله عليه وسلم: لا يزال من أمتي أمة قائمة بأمر الله لا يضرهم من خذلهم ولا من خالفهم حتى يأتيهم أمر الله وهم على ذلك. الأمة الوحيدة اللي ما زال الخير فيها هي أمة الإسلام، حتى لو انحرف البعض منهم، لكن سيظل هذا الخير في هذه الأمة. النقطة الثانية في الموضوع إن المسلمين فقط هم الوحيدين اللي اعترضوا على عبادة الأصنام في لعبة بابجي، وده بيوضح لينا ليه الحرب شديدة قوي ضد الإسلام بالأخص، وليه الحرب شغالة من الداخل ومن الخارج على الإسلام أو ضد الإسلام. لأنه بكل بساطة الإسلام هو الدين الوحيد اللي بيقول لا للغلط. غير كده كل الأديان الأخرى تساهلت في الأمر وتسامحت مع الإلحاد ومع الشذوذ، وبتأقلم نفسها في العيش على حسها. وده اللي بيرفضه الإسلام وهيفضل يرفضه مهما حاول البعض ان هو يسيء للإسلام ويحاول يغير في الإسلام، ولن يحدث بأمر الله تعالى. وأخيرا تعليق غريب شوية في موقع سنتان برابهات، فبيقول إن القادة المسلمين اعترضوا على عبادة الوثن أو الصنم في لعبة بابجي في الكويت والسعودية، وطرح أسئلة وملاحظات وقال: كم عدد الهندوس الذين يظهرون الوعي إذا حدث أي شيء ضد مبادئ دينهم؟ لا يتسامح المسلمون مع أي شيء يتعارض مع الدين حتى في ألعاب الفيديو، في حين أن هؤلاء الهندوس الذين ليس لهم كرامة لدينهم يصفقون ويهتفون بمحاكاة ساخرة أو تشويه للآلهة في الألعاب الرياضية والمسرحيات والأفلام. والحقيقة أن كلامه ينطبق على كل الديانات الموجودة حاليا على وجه الأرض، فلا يوجد من اعترض على هذا الأمر إلا المسلمين فقط. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يحفظ أمة الإسلام وأن يبعد عنها كل شر. سؤال بقى أخير لمن يطعنون في اعتقاد المسلمين: أصل دول بيعبدوا إله القمر وبيعبدوا الأوثان ومش عارف إيه بحسب زعمه. ما نطقتش ليه على لعبة بابجي؟ أمثال زكريا بطرس مثلا اللي بيقعد يطعن في الإسلام وأصل مش عارف بيعبدوا إيه. ما نطقتش ليه؟ ليه المسلمين دايما اللي بيحافظوا على توحيد الله؟ يعني انت بتزعم انك انت موحد بالله، طيب ليه المسلمين بس هم اللي بيدافعوا عن التوحيد في حين ان لعبة وهتلاقي بعض الكهنة امثالك بيلعبوها وبيسجد فيها لغير الله سبحانه وتعالى؟ يعني مش هقولك مثلا بيسجد فيها لصنم المسيح او لصنم السيدة مريم، لا ده صنم انت اصلا مش مؤمن بيه، فليه ما اعترضتش؟ ولا هو عشان قريب من اعتقادك حبتين فقلت مش مشكلة؟ ما علينا، ده سؤال اتمنى لو هو يقدر يجاوب عليه يجاوب. لو مهتم بمحتوى القناه اعمل اشتراك وفعل الجرس واكتب تعليق لو عندك، ولو عايز تدعمنا رابط البتريون اسفل الفيديو. اشوفكم على خير والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.